بسام سامع غنية رمضان، شكلها أمي اللي حاططها. تعال نقوم نساعد أمي تزيين البيت. والله سامع، خلينا نروح نساعد تزيين البيت، يلا رمضان قرب. يلا ماما شو عم تسوي؟ شو عم تسوي؟ والله يا ماما رمضان قرب ونحن ما عملنا شي بالبيت، ولازمنا كتير اغراض وما ضل له غير كام يوم. لا وفي شغلة تانية لازم نزين، شو نسيتوا انه انتم وعدتوني انه نزين البيت؟ ايه لك ولك انا لهلا انا ما زينت لا ولا شي، لك ولا ابدا جهزت شغلات لرمضان. شو رايكم تساعدوني نقوم ننظف البيت ونزين لرمضان؟ تمام؟ ونجيب اغراض كمان مشتريات رمضان. وفي شغلة تانية كمان عم فكر فيها، شو رأيكم انتم تجيبوا اغراضكم لحال وانا بجيب اغراضي لحالي؟ يعني انتم بتشتروا شو بيلزمكم لرمضان وانا بشتري شو بيلزمني لرمضان، شو رأيكم؟ ايه. وبنصور هذا التحدي للمتابعين، والمتابعين بيقرروا انه مين مشترياته افضل لرمضان. اتفقنا؟ اتفقنا. ياي. لا وشغلة تانية بدي لكم اياها متابعينا، رمضان كتير قرب، لا تنسوا تعملوا لنا like واشتراك للقناة ليصلكم كل شيء جديد برمضان. متابعينا لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد برمضان، لأنه محضرينكم مفاجآت كتير حلوة برمضان. حطوا like و subscribe. أمولة وهلا وصلنا على ال market، جاهزين تشتروا مشتريات رمضان؟ جاهزين. شو هي تشتروا مشتريات رمضان؟ كأنها صارت على القافية. جاهزين؟ جاهزين. يلا let's go، يلا على ال market. وهلا بسام وأمولة قرروا يبلشوا يشتروا اغراض رمضان، طبعا الاغراض اللي هن بدهم اياها اللي لازمكم هن لرمضان، وانا بعدين بشتري اغراض اللي انا بدي اياها، ولنشوف انتم يا متابعين قرروا اغراض مين احلى. شو قررتوا؟ ما بدكم شي هون؟ يلا يلا لقسم الجبنة، تعال بسامو. هي أمولة جابت بسام على قسم الأجبان وقررت تاخذ من قسم الأجبان. شو أمولة شو حتاخدي؟ برافو. غيره. وهي بتلزم بسامو لشو؟ للسحور برمضان. يلا شو أمورة كمان؟ وما زالت عملية انه يجيبوا الجبنة والهي مستمرة، طبعا هن حيقضوا رمضان كلياته على الجبنة. شو أمورة؟ بدي زبدة وجبنة وشو كمان بسامو؟ ما طايلة؟ أنا بجيب لك إياها. أمولة اللي كان بدك إياها؟ تمام برافو. أمولة ما بدكم دانيت؟ جيبوا دانيت كمان. طبعا الدانيت أنا ذكرتهم فيه، يلا برافو. قلتي لا. مو؟ يلا بدك عصير؟ ايه يلا تمام خذ. يلا ماما شو بدكم كمان؟ هون إذا بدكم زيتون، تونة أو شيء أمولة. عم تاخذوا بسامو أمولة؟ بسامو شو عم تاخذ؟ yummy yummy. أنا بدي مرتديلا. يلا تمام. وشو بدكم كمان؟ ما بعرف انتوا اللي بدكم اياه. هالاغراض حيطلعوا احلى من اغراضكم. لا نحن اغراضنا. اول شيء ما استوعبت الموضوع. يلا خذوا اللي بدكم اياه. على كل اغراضي حيطلعوا احلى. عم تنقوا شيء؟ ايه مشان هلا احنا بالسحور رح ناكلهم. على السحور فرد مرة؟ قصدك بين الفطور والسحور؟ هي السحور عشان اكلك يوميا. صحتين وهنا معي. تركوا كل شيء واجوا على الشيك صارت بس أمولة. شو غيرت رأيك؟ يلا يلا تمام. يلا خذوا تمام. يلا شو؟ حصلوا على جائزة. شافوا الاندومي الكنز. يلا خدي خدي يلا اللي بدكم اياه، ما رح لكم لا. يلا تمام. بعد الفطور بنتحلى. يلا ماما يلا ما حدا شافك. يلا معلش. يلا تمام. تحب الليمون؟ ايه كثير بحبه. يلا صحتين ماما. تلفون. يلا let's go نكمل. يلا شو وقفت عند القهوة والنسكافيه؟ بدكم تشربوا بعد الفطور فنجان قهوة؟ شو كمان؟ شو كمان بسامو؟ هذا عاد شو بدك تاكله؟ ساوي لك اياه على الرز؟ تعالي يلا ماما. وهي بسام وأمولة اجوا ينقوا كمان لأنه رمضان فهن عم ينقوا شو؟ هدول كلهم اياهم يا عيني. يا سلام. ماما حدا بيشتري لرمضان هدول السناكات الحامضة والمدري شو؟ بعد الفطور نتحلى فيهم. تحلى بتتحمض فيهم. قولي بس صادق. يلا طيب يلا okay خذوا اللي بدكم اياه. بتطلعوا شو؟ شو؟ هي goldfish هون. دقي الجبنة. يلا تمام بنكهة الجبنة، وهذا goldfish بنكهة الجبنة. اوه والله اغراضكم حلوة، بس مو احلى من اغراضي اللي رح اشتريها. يلا أمل راحت على قسم المنظفات. يلا أمولة. يا عيني والله منزلين كمان اغراض رمضان هون. هدول بعد امر شوي. هذا كمان مكتوب عليه رمضان كريم، وهذا صحن على شكل هيك، هذا على شكل لا والله حلو. يا سلام والحمد تحت كمان والله حلوين. رمضان كريم. يلا عن جد حلوين. خالصين اغراضكم انتو؟ متأكدين؟ هاي الاغراض اللي هن بيحتاجوها برمضان بسام أمولة. عبارة رح الخص لكم اياهم: عصير، اندومي، جبنة وسردين، وهذا اللي هي الكرواسان، وما وجيلي، وشو كمان، وشيبس، ودانيت، ولبنة، وشو كمان؟ كل شيء كل شيء كل شيء ما. وهلا شو بدكم تروحوا تحاسبوا صح؟ وهي $100 لبسام يروح يحاسب. والله صرت شب يا بسام وصرت تحاسب. تحقق حلمي فيك. وهي بسام وأمور عم يحاسبوا. سامو وأمولة خلصوا، أنا هلا عم نقي أغراضي. شو لازمك يا ماما لرمضان؟ شو لازمك؟ تعالوا لإلكم. لا والله شغلاتي أحلى. تعال لك بس سامو جيب العرباية. أنا حأختار، أنا حنقي شاي، حآخذ لازمني شاي للبيت. تعال سامو حطها، حطها ماما. ولازمني كمان، شو لازمني من هون؟ طبعا أنا عندي أغراض بالبيت، بس إنه عم هيك جيب النواقص اللي عندي. شو كمان؟ تعال بس سامو معي لشوف الزيت. حآخذ زيت كمان هدول. تعال بس سامو قرب. هي زيت، أنا اجيت آخذ زيت. أنا بس سامو خليني أعملها بالزيت. يلا بس سامو، 2 3. وهلا تعالوا معي لكم. شو كمان بدي آخذ؟ بدي سكر كمان. تعالوا بدي آخذ سكر. سكر هذا، هذا في سكر كمان. بدي السكر بدي. هلا بيكون شو السكر؟ بيكون نكت بالأراضي. تعالي أموري يلا. كمان حآخذ هذا الزيتون الأسود شرائح، بيلزمني للبيتزا كمان إذا عملت بيتزا في رمضان أو هيك أكلات. وحآخذ علبة زرة كمان. بعد وهي زرة، علبة زرة. وشو كمان بدنا؟ من هون حاليا ما بدي شيء. عم دور على هذا الحمص بطحينه بس ما عم لاقيه. بالعادة هون بيكون بس ما في اليوم والله. تعالوا يلا هون ما عاد بدي شيء. تعالوا على قسم الدجاج لنشوف شو في دجاج وهيك اشياء. جيت اخذ بيض كمان، هي وحدة. تعال بسامو، وهي اثنين. ما بكفي لنحن وحدة، ما فيها بس 9 قطع، 9 حبات بيض. وتعال بسامو معي هيك لشوف هذا التمر. كمان بدنا تمر. شوف هذا اجى تمر، اهم شيء برمضان هذا التمر لنشوفه. تمام، تمر ظريف. هذا كمان بناخده. هلا علبة بس. يلا بس تعال روح اسمي هيا الدجاج ماما. حاخذ حليب كمان علبة. قرب بسامو نحطهم. هي علبة وهي علبة ثانية. تعالوا هي علبة ثانية، هي علبة ثانية حليب. يلا ماما تعال، تعال معي. يا جماعة اجيت على قسم الدجاج وعم باخذ من هذا الدجاج. حاخذ 2 كمان، هيك 2. يلا معي تعالوا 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 من هون. شكلي اغراضي اكثر ما شوف لك، انا عبيت هيك مستلزمات رمضان مو مثلكم. تعالوا لكم سناكات انتو اكلات هيك بلا طعمه. تعالوا لكم بعدوا لإلكم. وكمان دقيقة دقيقة ماما لشوف انا هيك بالاكل اغراض لقطة هيك كأنه. لشوف هاي عجينة البرك، وهي حآخذ عجينة ترك كمان، حطي لي اياها أمولة. وشو كمان بدنا؟ لا جبت التمر. لا نحن ايه طبعا انتو لحقتوا لي هيك الاكلات السناكات اللي بلا طعمه، نسيتوا التمر. شو في كمان هيك شغلات طيبة لرمضان؟ شو بتحبي يا مامي على السحور؟ نحن شو بتحبي؟ عنا بس اكيد نحن انتو قلت لكم اشتروا اللي بدكم اياه، بس انتو ما اشتريتوا غير الشغلات اللي هيك بلا طعمه يا اموله. شو في كمان؟ والله بدي من هذا الحليب المكثف، حاكم كنت هيك غذي حالي بعد الفطور. حط لي اياها بالسامو. بدنا زيتون والله كمان، زيتون اسود. هي كل انواع الزيتون. انا حنقي من هذاك الاسود اذا طيب. حدوقه اول شيء. لا ما بدي من هذا، هذا ما طيب، ما طيب من هذاك. أنا كمان غرت من بسامة وأمولة، قررت آخذ بسكوت، علبة من هاي أمولة بدي، وعلبة من هاي. حطيها لقلك. تمام. تعالي معي لقلك، تعالي. أنا بلشت بالسناك، بس أنا بلشت أول شيء بالأغراض الأساسية، بعدين إجيت على السناك. تعالوا تعالوا معي، تعالوا. هي أمولة بأحلاهم هدول، فرجيني إياهم. فرجيني هاي النحلة. wow أحلاهم. أنا كمان رح آخذ سناكات من هدول، كثير بحبهم. yummy yummy. آخذ كمان بسكوت من هذا، من هذا. كم وحدة هدول؟ ثلاثة. ما أنا اشتريت سناك للعيلة كلها، مو بس إلي. هي أربعة. هذا بيبسي كمان. هاي أربعة حبات. وكمان بما إنه قربنا وقربنا رح آخذ من هذا. جيبي لي أمي. آخذ كيك من هذا، حطي لي إياهم أمولة. وحآخذ كمان هيك مقاديش من هدول بسامة وأمولة. وبدي مي أنا، تعالوا لكم أهم شي المي. تعالوا تعالوا، بدي آخذ من هذا المي 6 أمولة. علي إن شاء الله. كنت إياهم. لا مو فوق البيت، فوق البيت صار. يا جماعة بعد ما خلصنا أغراض رمضان، جبنا مشتريات رمضان من ال market، وكمان نظفنا البيت. وبسام وأمولة شو عملوا؟ بسام وأمولة زينوا البيت على طريقتهم، وكمان أمولة لبست هي الجلابية البيضة تبع رمضان. شو رأيكم فيها؟ وبسامو كمان وصيت له على وحدة، بس لهلا ما وصلت للأسف يعني، بس توصل رح صور لكم إياها. أمولة فرجينا ال outfit تبعيتك. wow بجنن، حلوة يا متابعينا، اكتبوا لنا بالتعليقات. وهلا شو؟ هلا بسام وأمولة عاملين لكم مفاجأة. شو هي المفاجأة؟ ترى ترى زينة رمضان. هي بسام وأمولة جهزوا زينة رمضان. طبعا هذا كان لازم يتعلق هون على البرداية، بس ما علقوه، ما عرفوا، أنا بعدين بعدله. وهذا الهلال أنا عملته، وحطوا الفوانيس، حطوا هون المكسرات والتمر، هدول صحون الفخار على أساس إنه شيء قديم يعني. هون بهذا الصحن حطوا شوكولا، الصحن على شكل هلال، وهون المبخرة، وهون القرآن الكريم، وكمان هون شو حطيتي أمولة؟ فانوس. حطيت فانوس كتير حلو، وحطت هون بهذا الصحن تبع رمضان التمر، وكمان مكسرات، وكمان بسام وحط هذا الفانوس هون كمان كتير حلو مع هدول الشمعدانات. وهلا شلون؟ مع هي كانت زينتنا لرمضان، وهيك كان استقبالنا لرمضان. هو رمضان شهر خير وشهر للاستغفار وللطاعة، هو لا شهر للزينة ولا شهر لحتى الواحد انه يتسلى فيه، وشهر عزايم وشهر هيك مثل ما المتعارف عليه. لا، هو شهر شو أمولة؟ شهر لنطيع رب العالمين ونستغفر فيه عن ذنوبنا. وإن شاء الله يا رب يكون رمضان خير عليكم وعلينا يا رب العالمين، ويهل علينا وعليكم بالرحمة يا رب العالمين. وهلأ بسام وأمولة، شلون انتم حتستقبلوا رمضان؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد جئت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. يا جماعة إذا حبيتوا استقبالنا لرمضان وحبيتوا الزينة وحبيتوا هذا الفيديو، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد. وهلأ. bye.